يعني انتوا شفتوا الايه الموضوع، لازم اهم حاجه اي حاجه ظهرك يبقى عامل ازاي كده اهو، اللي هو الايه الفلقسه اللي انتوا عارفين الفلقسه دي، اهو تعمل كده وزي ما قلت لك كوعك لجوه. اهلا بيكم يا جماعه. طبعا احنا فتينا في كل حاجه، فهنفتي برده في الجيم عادي يعني صباح الفل. طبعا احنا صايمين فما بنشيلش اوزان، بس على خير. احنا شايلين 40 كيلو، يلا نفتي مع بعض. طيب احنا هنلعب لات بول داون. لات بول داون. طيب اول قاعده، انا ما بنزلش كده، لا انا بنزل كوعي اللي جوه، كوعي الايه اللي جوه كده اهو. وطبعا الفلقسه المعروفه، شايفين الفلقسه اللي انا عاملها دي؟ ايوه. والكوع لايه؟ لجوه. تفرد خالص لفوق وتنزل لتحت لحد ايه؟ اهو كوع لايه؟ لجوه. طبعا انتوا شفتوا الايه الموضوع، لازم اهم حاجه اي حاجه ظهرك يبقى عامل ازاي كده اهو، اللي هو الايه الفلقسه اللي انتوا عارفين الفلقسه دي، اهو تعمل كده وزي ما قلت لك كوعك لجوه. يلا نشوفكم بقى ايه في شكل تاني يا جماعه. نكمل فتح. ايه ده؟ الكرسي وقع. على 3. انا مقاسي 3. ناخد بقى البتاع من فوق اهو. حط صباعنا، شايف الصباع ده؟ حطه كده، الصباع ده حطه كده اهو، ونمسك. وبعد كده ايه، كل واحد بيقول لك الطريقه دي كده في السيرش كده دي بتدي عزمه اكتر يعني. تمام. يلا نكمل فتح. بسم الله. اهم حاجه الفتح. ايه ده؟ هو لازم يخفل ايه؟ ان احنا نرمي كتفنا لقدام خالص، نرمي لقدام خالص كده اهو، ونرجع بالراحه. نرمي لقدام نرجع بالراحه، نرمي لقدام نرجع بالراحه. اهم حاجه الايه؟ خليك على الهادي، على الهادي يا زبادي، عشان تطلع عضل. هتقعد بقى تعمل لي كده اهو؟ لا، هي كده اهو. بص بالراحه كده اهو. اهم حاجه نفتي. اوبا. شكرا. نراكم في ايه؟ في شكل تاني. بصوا بقى يا جماعه، قبل ما نخش في الشكل الثالث، على الناس كلها بتقول لي ايه، بتقول لي ليه الواحد بيبقى عامل كده يعني؟ ليه مفلقسين من ورا كده؟ هو يعني بتديك حته عزل، بس انت مش لازم تعمل قوي كده يعني، ها؟ يعني خليك على الهادي بس، ماشي؟ وبرده وانت نايم برده عادي لازم تفلقس كده، اهم حاجه تبقى مش عامل كده. بصوا يا جماعه احنا ايه، نخش ده